سبنتي طبها للحرب درواس، شد الساس ضمضم انت يا عباس. طب بيس ببر سردار للفراس، شدغم يا ابو لبدة غضنفر صاحب الشدة ابو فاضل. عكرش على المجر بس ضواحيها، يقص ذراعها ونشف شواطيها، قصر الارض القنيصة الصايدة عليها، قوته وقوته الصاغة يقص الروس للداغة. ابو فاضل فراقص حامي ماضي بالوغى اقدم، نهس فرهود يصبح يندلم من الدم، عائس هندس بروس الزلم يردم، شعب الدار تعبته راس الدم حللته ابو فاضل. وهنا سأسكت قليلا. الكلام اللي موجود بالشعر يقشعر بدنك. شنو هذا الإبداع يا هدى؟ استمري، محتواك يستحق التكريم، وأسأل الله أن يحفظك بجاه أسد الله الغالب علي بن أبي طالب. شكرا على هذا المحتوى وتحياتنا إلك. احنا ندعم ونفضل هيك محتوى، ويا ريت لو كل البنات مثلك يقدمن هيك محتوى كان التيك توك العراقي هسه كله بخير. مع السلامة.